كيف نقول بالإنجليزية متعب؟ tired. كلمات بالإنجليزية تحتاجها. كيف نقول نشيط؟ active. كيف نقول مفتوح؟ open. كيف نقول مغلق؟ closed. لايك للفيديو إذا عرفت هذه الكلمات. كيف نقول ذكي؟ intelligent. كيف نقول غبي؟ stupid. كيف نقول عنيد؟ stupborn. لا تنسى متابعتي إذا أردت أن تتكلم الإنجليزية بطلاقة. كيف نقول متفائل؟ optimistic. كيف نقول متشائم؟ pessimistic. اكتب في التعليقات كم تحصلت على 10. كيف نقول مريض؟ sick. تابعنا للتعلم أكثر وشكرا.